السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم. قناة عقارات مصطفى ولد الشعب، مدينة القنيطرة، تجزئة حي الوفاء 1. كيف ما قلت لكم اخوتي، عندي شقق سومي فيني، موقع زوين، قريب للترونسبور، قريب لجامعة المرافق، مؤسسة الثانوي الابتدائي الاعدادي، يعني الناس اللي بعيدة على مدينة القنيطرة. كل شيء راه واضح في الفيديو، يعني قراب هاد الشقق سومي فيني حتى ال terminus ديال الطاكسي، يعني 10 دقائق في الطاكسي ال centre، يعني الخبازات من حي الوفاء. ال métrage كيف ما قلت لكم 80 متر. في هذا الفيديو عندي 5 ديال الشقق، بقاو معنا حتى لاخر الفيديو. عندنا 5 ديال الشقق، وحتى اللي بغى فوقي فيه 2 طوابق مرحبا به، بامكاننا نبيعوه يعني حر. 46 semi-fini وقابل النقاش. اللي بغى الشقة 3 ونصف في السطح، 23 مليون وقابل النقاش. الوثائق كما كنقول لكم دائما راه يعني الوثائق الريقل، وما يكون غير الخير عن طريق المحامي. والخلاص كيف ما كنقول لكم دائما كاش، تصلح على يديك وكتهنى من الربا، وكتهنى من ال finition اللي كتكون مغشوشه. يعني كتشري semi-fini، خدمة نقية بالحديد ديالها، بالسيمه ديالها، كلشي واضح في الفيديو. واللي جا لعين المكان يعني باش يزيد يطمئن، يعرف يعني الموقع ديال هاد الشقق، ويعرف يعني يشوف المساحة يعني مباشرة. وان شاء الله كتصلح على يديك وكتصدق لك احسن installation، كدوز على يديك وعلى الذوق كيف ما بغيتي. 80 متر في ال premier، 80 متر في ال deuxième، يعني جوج بيوتا كبار، حمام، صالون اللي هو كبير، séjour، terminus ديال الطاكسي حدا المسبح اللي هو هذا المسبح حي الوفاء، terminus هو هذا ديال الطاكسي. الشقق قراب لل terminus واحد 20 متر ما وصلاش. الزنقة كيف ما كتشوفوا معايا نقية، ناس شعبيين نقيين ديال حي الوفاء. مدينة القنيطره معروفة وغنيه على التعريف، يعني راه فين ما كانت تسكن، مدينة اللي هي صغيرة وكل شيء موجود. واهم حاجة هو تشري يعني شي حاجة اللي هي قانونية بالمحامي، بحقك مضمون مع ولد الشعب، ان شاء الله ما يكون غير الخير. وان شاء الله دابا غادي نحط لكم واحد البقعة ارضية اللي كنبنيها ان شاء الله في العشية، غنحط لكم الفيديو ديالها، وكنت حطيتها في القناة، انا اللي كنت واسط، يعني بعتها لواحد الاخت وعطاتني يعني الخدمة نبنيها لها. وان شاء الله دابا غادي في ال fondation، يعني في الطابله، غادي نصور لكم الخدمة ان شاء الله بالرامي. وما تنساوش تبارطاجيو القناة وتخليو لنا like مع خوكم مصطفى ولد الشعب، والناس اللي كتعرفنا تخلي لنا كومونتيرات زوينة. بالنسبة للبقع بتجزئه بير رامي، راه عندي جوج بقع شوكه، يعني deux façades، الشارع، ثمن الاثمنه مناسبة، 36 مليون قابلين للنقاش. المساحة 64 متر، عندي بقعة فيها 64 متر وعندي بقعة فيها 66 متر. ان شاء الله غادي نحط لكم الفيديو ديالهم حتى هما في العشية. وعندي بقعة 95 متر ديال العمرة، الواجهة فيها 14 متر ولا 13 متر في الواجهة، يعني 95 متر عاطينهم R+2. بقعة ارضية 95 متر ديال العمران، حتى هي ان شاء الله غادي نحطها في الفيديو عشية. والسلام عليكم. رقم الهاتف 06 82 36 20 90. راه فيها واتساب ومكالمه. كيف ما قلت لكم اخوتي، راه هذا الفوقي اللي بغاة كامل مرحبا، واللي بغى شقه مرحبا به.